أنا وأنتم ومن إبداع الناصرية وعباس الغالبي وأول المؤبنين للحسين الشاعر أحمد جاسم الشحام. الحضور الكريم الأساتذة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى استشهاد أبو عبد الله الحسين عليه السلام وآل بيته الطاهرين. بداية شكرا لحضوركم أساتذتنا وجمهور حي النصر وجمهور منتدى شباب حي النصر. بالبداية تحيات صديقنا وأخونا علي الحمداوي، هسه هو على فراش المرض ما قدر يجي، كل أمسية هو ويانا حاضر، فتمنيت حاضر فهو احتمال هسه يسمع صوتي. كان له حضور مشرف بيناتنا. بداية للإمام القاسم عليه السلام على لسان أمه رملة، تخيلت عرسك يا جاسم بالطفوف، خيمتك شمعة وأكيد بيها نار، حار قلبه لعرسك المنتظرة ذي، طف قلبه وقبرك الملقاك حار. حنا لو كافورة حضر ما دريت، حنا لو كافورة حضر ما دريت، قمت أغالط روحي بس اخذ قرار. روحي المتلوق لك لون السيوف، مو كبير بخدك يلوق الحمار. يم ابوك وقل له لحسينك وفيت، شاركت دم الزغر ويا الكبار. وقل له تعب امه وصبرها تبدى خير، بالرغم ما هالوقت وياها جار. عكس المعرسين زفك للرماح، الحنه من دم راسك اثار انشطار. عمرك تشم دمعه تشون قبر ابوك، ونظرتك تترس عيون الصد نهار. عمرك تشم دمعة تشون قبر ابوك، ونظرتك تترس عيون الصد نهار. وخاف ما يدرون اقل لهم كبير، اطول من السيف هستوى بنصار. صابرة خاف ما يدرون اقل لهم كبير، اطول من السيف هستوى بنصار. صابرة على رباك انا اليوم الطفوف، بالصبر هديت حيل الانتظار. خل اشوف ان دمك بطولك يسيل، يم الزهره ما اريد اعتذار. احنا باب الله اللي دقنا نشب عجود، احنا باب الله اللي دقنا نشب عجود، عندنا خير اللي يوصل السبعين جار. تشبع الدنيا اذا يدعي الحسين، رب بس العوز لا يتعنى جار. تشبع الدنيا اذا يدعي الحسين، رب بس العوز لا يتعنى دار. رب ما نريد الحياة يمك نريد، احنا قطرة خير والدنيا بحار. انتقال السيدة زينب عليه السلام بعدما اصبح بواقعها طف، بمملكة الصبر ربيت الجروح، بمملكة الصبر ربيت الجروح، بعين خلاف اخوتهم خلي الايتام. بيني وبين ابو السجاد كم اخ، كم جرة عباية ونوصل الشام. من يقوى الحبل بمملكة الصبر ربيت الجروح، بعين خلاف اخوتهم خلي الايتام. بيني وبين ابو السجاد كم اخ، كم جرة عباية ونوصل الشام. من يقوى الحبل بجفوف الصغار وصهيل الخيل، صهيل الخيل منه تفز الاصنام. وكم مرة العليل يقوم ويطيح بعد، والواقع الميزة من الاوهام. وارجع من جديد احتار واحتار، مدري اللي تعب تاخذني الاجدام. الحكي يوجعني مو بس طقة عضاي، كلمة وين اخوك تفت العظام. ما ذليت لا وحرورة الروس، شالوا روس اخوتي وشلت الاسلام. ما ذليت لا وحرورة الروس، شالوا روس اخوتي وشلت الاسلام. حسين اشراح لو دم تنزف القاع، اش زارع بيها خير من الوفا شظام. عشت عمره اشوف الراس مرفوع، بس هالمره اشوفه مطبر الهام. وشفت الطف صبح بالدين رسعات، قلت مو سهم بعيون القمر شام. شفت الطف صبح بالدين رسعات، قلت مو سهم بعيون القمر شام. حكمه وعلى العدالة بذبح الحسين، ذنب عبد الله مؤمن ما عبر عام. المضيع قمر بس اخت الحسين، بدال النور من نشع الاسهام.
حرورة نار قلب تقول عباس من عطشة سكينة وشد الحزام صيت الطف. حرورة نار قلب تقول عباس من عطشة سكينة وشد الحزام صيت الطف وصل للشام والنار وانا بالشام اش مدخان الخيام. شصبر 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 والمصايب ترسل ضلوع اش ما خفت خطوط تزيد الالام. لكن يا صبر ما ظلت دموع بعيني بعين خلاف اخوتي مخلي ليتام. مر بالصدق يا حسين مر بالصدق يا حسين لتاني الاحلام نام علمت من الصوت خلاني ما نام. اخيرا سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء، طبعا قبل لا اكتب اول ما كتبت القصيدة قريتها تلكأت بها حفظتها قريتها اكثر من مرة كل ما اقراها اشوف حاجة عادة تنقضي. فراح اطلب من سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء شفاء العلي عادل. الدنيا رادت توقعت تتشت عليك وتشلبت بضلوعك بسمارها. يا فاطم ما يرد ضلعك دخيل ويدرب سماره الضلع ما كارها. البيت ما حرقه وحرق روحه عليك الهسه المصلايه تلهب نارها. السبحه تخفى بصفك بوقت الصلايه عين هالله شقد صبعك فارها. السبحه تخفى بصفك السبحه تخفى بصفك بوقت الصلاه عين هالله شقد صبعك فارها. حق باب الدنيا من ينضك عليك انت والكرار بيت اسرارها. حيدر استثناها ما جر منها ليل توهم ايتام غفوا بكتارها. فاطمه العاشق وقتها شقد بخيت ويا عظمت الفات من يندارها. اطش اجر تسبيحها على الاقربون طيف مزعج ما يطب جارها. تحسب حساب الوحي تحسب حساب الوحي تحضر لزاد تحسب حساب الوحي تحضر لزاد من يدزل بالسمع لاخبارها. يوصل ويلقى الندى قباله ويحير ويرجع يقل الورد خطارها. السفره هم بيها دعاء. تحسب حساب الوحي تحضر لزاد من يدزل بالسمع لاخبارها. يوصل ويلقى الندى قباله ويحير ويرجع يقل الورد خطارها. السفره هم بيها دعاء لو بس رغيف القاع عزت على اليتامى ثمارها. رب ظلمه وفاطمه العاشت عناء الهسه حرقتها بقلب انصارها. ثارها يفوق العقل ام الحسين ايه الله والله ياخذ ثارها. صلوا على محمد وال محمد.